السلام عليكم، كيف الحال والاحوال؟ البرد بدا كيبان، وكذلك التغيرات ديال الجو مع الخريف كتبدا تبان معاها مجموعه ديال المشاكل الصحيه اللي من بينها الكحه والرشح والسعال وحتى جفاف الحلق اللي تيعانيو منه بزاف ديال الناس كبار وصغار. كيف ما طلب منا هذا المتتبع او لا المتتبعه وصفه اللي غاديه تغنيه حتى على مشكل ديال الربوز. الحلقه ديالنا ديال اليوم جد مفيده، جيبوا صفار ديال البيضه بلديه، ولكن تشتركوا في القناه بعدا ضغطوا على الزر الاحمر وكذلك ضغطوا على زر اللايك وخلوا لينا تعليق ديالكم. اكيد الا كانوا عندكم طلبات اخرى لانهم جايين وصفات ما غاديش تلقاو بحالهم بالمره. ضيفوا اليوم شويه ديال المسكه حره اللي غادي تكون مدقوقه مع شويه ديال السنيده، شويه ديال الزنجبيل وشويه ديال سكينجبير اولا شويه ديال سكينجبير. نخلطوا هذا الخليط كامل ومن بعد نخمقروه في الليل، ما نشربوش من وراه الماء. وصدقوني جايين مواصفات طبيعيه ديال الجدوات ديالنا الزمان اللي غادي يغنيوكم على مجموعه